بكم متابعينا، احنا متواجدين اليوم باحد شوارع بغداد حتى ننقل لكم احتفالات الناس بمناسبة اعياد راس السنة الميلادية. تعالوا ويانا خلينا نشوف الشباب اللي موجودين هنا بهاي المنطقة شلون يحتفلون وشنو الطقوس اللي يمارسوها للاحتفال. تعالوا ويانا. مرحبا. شوية نصرنا يا اخي، نسوي لك لقاء، شوية نصرنا الصوت. مرحبا. هلا. شلونك؟ هلا. شوية تقوم؟ يلا يلا، اوقف، خلاني اوقف هنا. شلونك؟ هلا. كل عام وانت بخير. هلا. ايامك سعيدة. ولد وياك؟ ويا صديقي، هذا صديقي. مرحبا. هلا. لعد شلون، ممكن نسوي لكم لقاء ولا لا؟ تقدر. خل ابدي بيك. نريد نحكي اليوم عن احتفالاتكم براس السنة وشلون تحتفلون بهذه المناسبة. اني امكانيات بالاحتفال، احتفل براس السنه، احتفل براس الشهر، احتفل براس الشارع، احتفل يومية براس، حسب امكانياتي، بعد ما اعرف، حسب الامكانيات. ما شاء الله. امكانيات اخوي. خلينا نشوف صديقك. هذا صديقي. افتهمنا. كل عام وانت بخير. حبيبي، هلا. نريد نتكلم اليوم عن احتفالاتكم براس السنة. هذا صديقي، صديقي هذا. okay. اي، انا احب احتفل براس السنة. ليش؟ يعني حتى انزع. تنزع؟ اي، يعني حتى انزع الحزن من قلبي هاي. يعني بس هذا الشيء، يعني قدرت تنزع الحزن من قلبك؟ يعني انزع الحزن من قلبي وموافقة ناس، مع صاحبتي. صاحبتك؟ اي والله صاحبتي. ايش بيها صاحبتك؟ والله ما تخليني. خليك شنو؟ ما تخليني اشرح لها يعني اكو امور بيناتنا ما تخليني اشرح لها، كل ما اريد وتخليني تقول لي انت كذاب وما يخش. شنو هو ما يخش؟ ما يخش كلامك بعقلي. إيه. زين، خاف انت ما تعرف توصل هالفكرة وما تعرف تخششه للكلام اكيد بعقلها. بالعكس، اصلا انا اقوى من الريال بالمرتده. اقوى من الريال بالمرتده. زين، قل لي، شو انا اشوفك شايل سبحه، يعني شو انت تسبح؟ انا ازدواجي، دا اسوي لها مساج، كيف؟ تعبانة من الفر؟ كل شيء تتعب سبحة. هلو. تصورون؟ لا، تاخذ لهم خيط. انضم وياكم؟ انضم انضم انضم. صديقي هذا صديقي. اهلا صديقي. اهلا اهلا بك. احنا اليوم بدنا نسوي لقاءات يا الشباب على مود نعرف مشاعرهم وليش يحتفلون براس السنة. انت شنو تعني لك 2016؟ والله 2016 كانت كلش مو حلوة هاي السنه، يعني بسبب انه ابسط شيء ال update مال السناب كلش ما حلو، فان شاء الله هالسنة يسوون فلاتر حلوة كلش حتى نطلع حلوين اكثر. ايه. ان شاء الله يعني يسمعون صوتك وينزلون فلاتر حلوة. انت تقدر توصل صوته للسناب، يسوي له طلب مالت الولد. ان شاء الله حسب الفلاتر اللي هو. صديقي، صديقي. زين، خلونا ناخذ سناب، تعالوا، يلا يلا، تعال تعالوا، خلينا ناخذ سناب. اقف، فلتر مال ورد. فلتر مال ورد؟ ايه، يلا. شكرا لكم. شكرا لكم شباب، احنا سعيدين ان احنا يعني شفناكم، وشكرا على الوقت اللي اعطيتونا. شكرا، شكرا لك هم، شكرا. شكرا. مثل ما شاهدتوا الشباب اللي موجودين بهذه المنطقة وشلون يحتفلون بأعياد رأس السنة وشنو الطقوس اللي يمارسوها حتى يسوون ويحتفلون بهذه المناسبة. خليكم ويانا، أكيد احنا متواصلين وياكم بهذه التغطية لأعياد رأس السنة.